مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في القناة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وصحة جيدة. واش نقول لكم يا البنات، نبداو بحاجة الأولى نقول لكم صحة فطوركم، وإن شاء الله تكونوا بخير. كيفاش راكم مع التعب، كيفاش راكم مع رمضان؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير ويلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال. أنا جيتكم اليوم بروتيني ولا اقتراح الطاولة تاعي تاع اليوم الثاني اللي ما فيهاش حاجة كبيرة يعني لو كان ديروا عليا اليوم كامل نخليكم بلا عشاء. المهم انتم راكم تشوفوا يا البنات، هنايا راني ندير في خبز تونس، وكما تعرفوني انا من عشاق خبز تونس ولا القطايف ولا les cigares، يعني البسبوسه والقلب اللوز والزلابيه ما نحبهمش وما ناكلهمش. هنا بديت خبز تونس، يعني راني كملت شغلي، دخلت الكوزينة على الوحدة، قلت نبدا به هو الاول نحيه من الطريق، puisque اليوم ما عنديش حاجة كبيرة. الشوربة عندي تاع البارح، وراني رايحة ندير que les fonds de tarte parce que ما كتبليش ربي باش نديرهم. وندير واش راني حندير، وندير escalope à la crème. المهم في هذا الفيديو راني نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف تاع هذا خبز تونس، راكم رايحين تشوفوه بانواعه هكذا باش نهضروا حاجة واحدة اخرى. يعني نتوما هنا راكم تتبعوا معايا بصح راكم تسمعوا في حاجة واحدة اخرى. البنات اليوم عندي 4 بقالات هكذا، تبعوا معايا مليح. عندي 4 بقالات، انويو عقدوا ونويو. الاولانية عندي البقاله الاولى تاع شفاء الرحمن، الزوجة عندي بقاله تاع ماسكي وهي راهي عارفه روحها شكون. البقالة الثالثة نديرها الفاتي البرية، والبقالة التالية هي تاع أمالي بالله، أمالي الصبري. انتي خليتك التالية parce que على بالي بلي انتي صبارة، على بالي تقعدي تسمعي بقالتك. المهم بسم الله بديت، وعلى النبي صليت، وعلى الصحابة رضيت، وليك يا البنية هذا البقالة نويت. هذه نعاودها، هذه ليك يا شفاء الرحمن. البقالة تاعك تقول: أنا زينة ومازلني نزيان، ربي يحميني ما نطيح ما نشيان، أنا العروسة شهلة العيان. الله الله يا شفاء، ربي يخليك إن شاء الله عروسة، ويخليك كتاج فوق راس والديك. واش نقول لك يا بنتي، ربي يحفظك إن شاء الله من كل شر، ربي يشفيك، آمين، قولي آمين. وانتوما يا خي نويتو وعقدتو تخرجوش هكذاك. هنايا يا البنات راهي طابت خبز تونس تاعي اللي دير تندار في وقفه، صدقوني تندار في وقفه. خبز تونس تجيني اصلا اسهل حاجة في الدنيا تندار. هنا راني نشرب فيها ونزينها ونقطعها ونديرها في les caissettes ونخليها بجيه باش نروح ندير les fonds de tarte تاوعي. انا les fonds de tarte مرفه نديرهم قبل رمضان، ولكن ما كتبش ربي، ما كانش عندي الوقت. Alors اليوم ما عنديش بزاف خدمة، راني رايحة ندير les fonds de tarte يعني حق 3 jours، يعني حق 3 fois ماشي 3 jours. اليوم ما نويتش ندير بوراك، alors ندير des salés. Les fonds de tarte انا نطيبهم نص، يعني les salés ماشي الحلوين المالحين، نطيبهم نص ونخليهم في une boîte، ونديرهم غير بالزيت. صدقوني نديرهم غير بالزيت، انا ما نديرهمش بالزبده باش يبقاو مقرمشين. راكو عارفين بلي تاع les salés نديروهم شغل نديرو فيهم liquide، alors كي يطيبوا من بعد كيولوا يتعجنوا، انا ما يعجبونيش بالزبده، بصح كي ديروهم بالزيت رايحين يجوا مقرمشين، يقعدوا يومين 3 ايام بهذيك la farce تاعهم بهذاك الحشو تاعهم، وما يقولوا يا راسي، ما يولوا يتعلكوا، ما يخضاروا، ما يتعجنوا، ما والو، يقعدوا شوفوا هما. Alors ندير انايا غير الفارينه وما عندي لا عبر لا والو. ندير الفارينه، ندير لها الملح، ندير لها الحبيبة تاع البيض، وسكتو ذاك البيض على سيره البيض، راهو البيض يا ناس حتى الدجاجة ودارت الحيلة، البيض راهو كي تاع الفلوس، راهي تولدوك شغل prématuré هذاك البيض ماهيش تولدو كامل انا راني مخلوعه في الدجاج، دير الحيلة اللي عنده لي تساع غير جيبوا الدجاج ربيو، راني نقول لكم ما فيهاش كاع. Alors ندير الحبيبة تاع البيض ونليمها مليح بالزيت، يعني نبسسها مليح بالزيت ونليمها بالماء ونخليها تريح. نفاصونيها كامل، هاني بديتهم هنايا، نفاصونيها كامل في les moules تاوعي تاع les barquettes ولا واش كاين، نديرها طيب نص، ومن بعد كنديرها في une boîte تاع en plastique ونخليها برا محطوطة. هذا ما كان. نروحو دوكا للبقاله الثانية هكذا باش ما نطولش عليكم، وسمحوا لي اذا كنت طولت عليكم. ما تنساوناش البنات بالبصمه والاشتراك وتفعيل زر الجرس. راني قلتها ما غلطتش فيها اللي ما تعقنش. في الحقيقة البنات انا اصلا ما نحبش نقولها تاع تفعيل زر الجرس parce que c'est automatique، يعني الانسان اللي يعجبه المحتوى رايح ي abonner وحده ورايح يفعل الجرس وحده، يعني بلا ما نقوله. واللي ما يعجبوش المحتوى كل واحد براحته، يعني هذه الدنيا ربي خلقه فرق وكل واحد واش يحب. نروحوا ليك يا ماسكي، هذه البوقاله راهي ليك spécial هكذا، اعقدي ونوي. بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعلى الصحابة رضيت، وليك يا الماسكي هذا البوقاله نويت. Alors البوقالة تاعك تقول: المحبة عندها ناسها وناس المحبة كبار، وكل حاجة عندها ساسها اللي تنبني بها الدار. الله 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 يا الماسكي، هذه تهدر على la fidélité وتهدر يا حسراه يا حسراه. المهم ان شاء الله تكون عجباتك البوقالة، ولا ما عجباتكش قولي لي نعاود لك وقت اخرى. المحبة عندها ناسها وناس المحبة كبار، وكل حاجة عندها ساسها اللي تبني بيها الدار، والفاهم يفهم. ان شاء الله تكونوا نويتوها انتم ثاني كي راكم تسمعوا فينا يا المشتركين يا المتتبعات الزينات العسولات، ان شاء الله تكونوا نويتوها. ومازالوا زوج بوقالات وقت اخرين، تبعوا معايا ودوك نقول لكم البوقاله الاخرى. راكم شفتوا البنات هنا كيفاش حتجي، نديروها في كيس بلاستيكي ونخلوها تريح. هنا بعد ما وجدتها نديرها الطيب، يعني خليتها ترتاح شوية برا، ما ديروهاش تمثم parce que تعاود كامل تتقلص. وهنا شوفوا راني طيبتها نص وحطيتها. نروحوا للبوقاله الثالثة يا البنات، البوقاله هذه تاع فاتي البرية، ان شاء الله تعجبك يا فاتي. البوقاله تاعك تقول: خرجت بدر البدور طلقت الشعور زادت في جناني، تمنيتها تكون في داري تدخل وتخرج قدام عدياني. ما شاء الله ما شاء الله، البوقالة تاعك شعل شابة يا فاتي. خرجت بدر البدور طلقت الشعور زادت في جناني، تمنيتها تكون في داري تدخل وتخرج قدام عدياني. ان شاء الله يا فاتي، ان شاء الله تبقاي تدخلي وتخرجي وشنانه في العديان. دوكا نروحو للبوقالة تاع امالي. ايا انوي وعقدي يا امالي. واش نقول لك يا امالي، هذا البوقالة تاعك تقول: الزين الغالي والخدود نوار، الحاجب عالي والعينين كبار، الشعر مدربي والرقبة بلار، والله ما نفرط فيك ويعطوني مليار. ما شاء الله يا امالي، ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجباتك البوقالة يا امالي، ونتمنى اني نكون خفيفة ظريفة عليكم ويكونوا عجبكم كامل البوقالات. ما تنساوناش بال like والبصمة، هي ال like نفسها. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. ولا عندكم كاش بوقالة وحبيتوها قولوا لي في les commentaires في التعاليق، راني المرة الجاية رايحة ننوي عليكم البوقالات وتسمعوا البوقالات تاعكم وكل وحدة باسمها. هكذا هذه هي الطاولة تاعنا يا البنات المتواضعة، يعني قلت لكم ما كانش عندي شغل بزاف. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم، ان شاء الله ما نكونش كسرت لكم راسكم. مشاهدة ممتعة للجميع، يعني احنا كملتها حتى بالسهرة معاكم مع لاتاي ومع هذيك ال salade de fruits ومع خبز تونس. ومشاهدة، نعاود، مشاهدة ممتعة للجميع، وإلى فيديو آخر. صحة فطوركم، صحة سحوركم، وصحة عواشركم. تبقوا على خير وإلى فيديو آخر إن شاء الله. سلام.